شوف ترى طالعه روحي وحك سي سامي. ايه. بيناتنا العباس والحسين وانت صدق. اي عيني عيني ودرتي اعتقد ابو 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 ابوك بنت الكلب. انت بتشتري. لا والشوفه. ليش عارف ليش صدق. قصتك بأمير المؤمنين منكضك، اذا ما شيت اطقك بالقاع. خوش لو لا احترمي نفسك، صم حلقك. تعي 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 برط. اي وش المرحوم بعد فلوس كرف بخت كم وحق العباس. هاي بنت ناصر، هاي بنت احمد، هاي والله خططت عود ترسم زوجها. اي وش؟ انت شو قاعد هنا؟ اي وش المرحوم؟ قعدت وين روح؟ تعطيني بوسه. تعاي اعطيني بوسه وخلنا انام، قلبي يوجعني، اموت على الثلاثينيات. اي هاي تزوجها هاي. اي اتزوجها بس ما تتزوجني، مليت. شوفها. هاي هاي ام الاسد، شوفوها والله شوفها عليك خيرك. باكر وقال لك تعطيها 7، تعطيها 5. ها ما اروح. ام عصعصه نسوان هي الثلاثينيات اللي اشوف هناني. رحمه للعباس وحق هو قنور ابو شامي وين ما بيع. والله انا اعرف الحلوة ما عتها حظ بيناتنا العباس ذاك. هاك هو قنور ابو شامي. ها شوفه طوفه تعطيني اللي تعطيني بوسه الحلو ونس نسوان كذا.